دابا غنشوفوا هاد 50 درهم باش غناخذوا بها مع الجزار، مع الجزار. ها هي 50 درهم غتاخذ بها نص كيلو mix ديال الدجاج. نص كيلو mix كتاخذ معاه البصله ومطيشه، ديرهم فوق الشوايه. Mix مشوية مع البصله ومطيشه، الحار، كلشي. اليوم السي عبد الله من سناك ايتران كيوجد لنا في هاد البيتزا. خويا عبد الله، هاد البيتزا ديالاش؟ هذه بيتزا 4 saisons، فيها poulet، viande hachée، crevettes، calamar، jambon de dinde، champignons. غتدخل الفران ياك دابا؟ ان شاء الله دابا غتدخل. واحد، جوج، ثلاثة. ها هي طاكوس داخل تا هو، هاو تا هو على الفران على الخشب، هاو داكشي طبيعي، ما غتصيبوه حتى في شي بلاصة من السطاد الا عند سناك ايتراند عند السي عبد الله. سولوا على السي عبد الله. بكم عندنا. انسه حنان، انسه حنان، قدمي لنا commande اللي عندك. 4 دراهم. رفعي صوتك شوية يسمعوك المشاهدين، فهمت؟ انت السياسيين، كاين فوري عامر ديال 4 دراهم وكاين شنيك 3 دراهم. هذا شنيك. هذا شنيك بالشوكولا. وكاين فوري، كاين فوري. Citron، كاين كراميل، كاين فرومبواز، كاين pistache، وكاين noisette. هذه والله تواعر، ذوقوها على حساب هذه. مرحبا هذه والله بكم. تواعر. مرحبا عند حنان، سولوا على حنان، راه غير من الضحيكه غتاخذ كلشي. مرحبا بكم. مرحبا. صافي مصطفى، هذا زعزع ياك اخويا؟ هو زعزع السياسي. هذا. بالنسبة للزعزع راه دايرة 25 درهم. 25 درهم. اللي بغاة توجدوا لي دغيا، ما يبقاش يتسنى، ما يبقاش جالس يتسنى، توجدوا لي دغيا. شي حاجة نصايبوها ليه على مصطفى، ولكن اللي قال لك من طرف ستاتي ستور ولا من طرف ياسين، تهلا فيه، عمروا لي اكثر من هذا، فهمت؟ بحال هذا دير منه جوج من هذا. خويا عزيز، اللي جا من طرفي عمر لي هاد الجبانيات مزيان، تهلا فيه، يقول اللي قال لك ياسين ولا قال لك ستاتي ستور، دير لي اكثر من هاد العموريه هادي اللي هنا، صافي، تهلا فيه مزيان. خويا ياسين احسن واحد شوي الكفتة، والله حتى احسن واحد سطاته، هو حدا البلدية، حدا البلدية. بلاطو الاخوان، غندي لواحد السيدة في ها هو، غنديو السكاره. فينك الشكاره؟ فينك ال sac؟ ها هو، حطوه هنا. ها هو قال لك فيه 20 بياسه، هو قايل ب 70 درهم. غنديو هاد ال paquet ديال المسمن، شكاره. غنديو هاد الكيكه حتى هي. ها هي واحد ال commande غادي بها حي السلام ان شاء الله. نوريكم شنو فيه ولا باش بغيتو تعرفوا شنو فيه. وريهم وريهم شنو داكشي اللي كاين تما. كاينين pâte à choux. قرب ليهم السي يوسف، قرب ليهم. بحال الكيكه 10 دراهم الطريف، ها هي عاد ايتري 12 درهم الطريف، ها هي. كاين التوصيل، راه هو الموطور فين واقف. ها هي اختي عائشة الجمعية ليا، غندير لواحد ال client الحي دالاس. ها هو واحد البلاطو ديال الصواري مع الايتري داير 50 درهم، ها هو فيه 20 بياسه. اللي بغا نجيبو ليه حتى للدار. هاو بلاطو ديال الصواري. السي عبد الهادي، شي like السي عبد الهادي، شي like. OK. مرحبا، كلشي موجود. وهذا plat mixte. Plat mixte شحال؟ 40 درهم. 40 درهم. لا شات. صاحبي ما شاف حدا ياك. احسن تقطيع هاد بوجمع، بحال هاد بوجمع. واحد ال plat هاد بوجمع مكون من plat mixte، ها هو frites، زعلوك، لابس. دوق دوق دوق، هذا كوكيز 70، 80 درهم الكيلو. دوق دوق كراميل تا هو 80 درهم الكيلو. دوق دوق هذا تا هو 80 درهم الكيلو. دوق دوق هذه تا هي ناضيه. دوق دوق هذه تا هي ناضيه ناضيه. هذه هي الزينة فيهم، هذه هي الواعره. دوق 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 هذه، دوق دوق هذه، شوف واش كي غتجيك. هذه المعسله 140 كيلو. هذه المقرمله حتى هي 140. دوق دوق هذه حتى هي 140 كيلو. دوقي هذه كيفاش غتجيك، دوقي هانت دوقي. هيا خويا ال commande ديالك، هيا جيت للسيد حدا الطوموبيلات. في كاين هذا سناك البيضاوي، هاد مول الحوت كيجيو عند الميريكان. هذا حسن احسن سربعي، احسن سربعي ديال هو. أنا عاوتاني 30 درهم فواكه البحر. مع الصوص ديالو. فواكه تعال البحر. كاع تو صاحبك ولا تو الوالدين عندك. بلا مع هاد اسماعيل، ها هو اسماعيل كيعمر لينا الحوت. 30 وكان هي 35. حسن احسن سربي، احسن سربي حسن. احسن service. Service. ها هو اول حوت جديد عند اسماعيل. نقي 30 درهم plat. شحال عندك؟ اري 10 من هنا خلي. قول لهم مرحبا بكم خديجه. عطيني 10 من هنا. قول لهم مرحبا. 40. مرحبا بكم، مرحبا. اش قلتي لي في هذاك بيتزا؟ هكا. مرحبا هاد البيضاوي. 30 درهم plat. هي 40. أحسن service. 35 وكانيط هي 40 درهم. السلام عليكم خويا عز الدين، بشحال هاد الحلوة؟ هاد الكاطو مخدوم مع la crème fraîche، الثمن ديالو 300 درهم. 300 درهم. بلاتي. وهاد مرحبا عند الجزيرة. ايوا واحد الطوموبيل بالحلوه عند الجزيرة. هاد التفاح بشحال؟ ميل فيه شحال؟ بيك في vanille نفس 8 وكراميل من 7 دراهم. 7 دراهم. 4 دراهم تاع اللوز. باكيت ديال اللوز. 4 دراهم. 4 دراهم. والباكيت العادي درهم ونص. ودار الشوكولاط 2 دراهم. بلادي الناس اللي غيجيو من عندي غتنقص عليهم ياك. اللي قال لك ستاتي store نقص عليه. نقصوا عليه وتهلاو فيه. صافي وتسربيو دغيا لا ما يبقى يتسنى. صافي. هو حميد راه جا حدا البلدية، هي البلدية سطات، توتال. جا في هاد الشارع.